سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. كما شفتوا معايا جيت نوجد معكم كيكه بالقهوه بالشوكولات. بغيت نوجدها وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. وكما تعودتوا معايا كنحاول نجيكم بوصفات لي سهله في المتناول. وكما كتشوفوا في المقادير عندنا هنايا بساط. بالنسبه للمقادير عندنا 3 ديال البيضات، وهنا عندنا كاس ديال الحليب دافي دوبت فيه ساشيه ديال نيسكافي. عندنا هنايا كاس ديال السكر، عندنا نص كاس ديال الزيت، عندنا قبيصه تاع الملحه، وعندنا هنايا 2 ساشيات تاع الكاكاو. عندنا كذلك الدقيق حسب الخليط، وعندنا 2 خمارات. نبداو على بركه الله. هنا في الاناء ديالنا غادي نخدموا الكيك ديالنا عادي كيما موالفين وكيما كنعرفوا حنا كاملين نصايبوا الكيك. ندير البيض وندير ديك القبصه تاع الملحه. غادي نضيف كذلك داك الكاس نص كاس عفوا ديال الزيت. وداك الكاس تاع السنيده. ملي بغات تنقص الحلاوه تقدر تنقصها، ماشي مشكل. صافي غادي نخلط هاد المكونات هادو مزيان. صافي انا غادي نخلطهم ونرجع معكم. المهم هنا البنات من بعد ما خلطت المكونات ديالي مزيان، غادي نضيف داك الكاس ديال الحليب دافي كما قلت لكم اللي ذوبت فيه ساشيه ديال نيسكافي. غادي نخلط مزيان وغادي نبدا نضيف الدقيق. هنا كما شفتوا بديت كنضيف الدقيق، بطبيعه الحال خاصو يكون مغربل. صراحه كنتمنى انكم تجربوها، صراحه كتجي بنينه وكتجي زوينه بالنسبه لي كيعجبوا الشوكولات. انا كنحاول نحرك مزيان باش ما يبقاوش ليا دوك الكويرات تاع الدقيق. صافي هنايا البنات غادي نضيف كذلك دوك الخمارات ديالي. كما قلت لكم جوج ساشيات تاع الخميره ديال الحلوه. انا من بعد ما ضفت دوك الخمارات ديالي خلطت مزيان، غادي نضيف كذلك داك الكاكاو ديالي.
انا البنات من بعد ما ساليت جبت المول ديالي من الفريمو كما قلت لكم باش الكيكه ما تلصقش ليكم. كدهنوا المول ديالكم الزبده ولا الزيت وكترشوه بالدقيق، كتدخلوه للفريغو قبل ما تبداو توجدوا الكيك ديالكم. ملي كتساليو كتجبدوه صافي. هنايا غادي نفرغ الخليط ديالي في المول. صافي هنايا غادي نحاول نقادها وغادي ندخلها للفران، نشعلها من التحت حتى طيب، ومن بعد نشعلها الفوق شويه تحمر ليا ونتلاقاو. انا البنات من بعد ما طابت لينا الكيكه، المهم شديتها قسمتها على جوج، وهنايا غادي نسقيها بداك الكاس تاع السيرو اللي درت فيه جوج كيسان ديال الماء، ودرت فيه الحامض وواحد جوج معالق ديال السكر سنيده، وغادي نسقي بهم ان شاء الله الكيكه. وهنايا غادي ندهن الكيكه، الوسط تاع الكيكه غادي ندهنو بالشكلاط الابيض، غندوبو ونزيد عليه داك داني تاع الكراميل. وبالنسبه سميتو لاكاناش اولا باش غادي ندهن الكيكه من الفوق كما شفتوا، غادي ندوب بالشكلاط الكحل وغادي نزيد عليه داك دانيت ديال الشوكولات. غادي ندير انايا دابا الشكلاط الابيض ديالي يذوب، وغادي نسقيها بهاد السيرو اللي قلت لكم. تقدروا تسقيوها بالحليب، المهم باش ما بغيتو تسقيوها سقيوها. انا وجدت هذا صافي وقلت نسقي به هو نيت. المهم نحاول نسقيوها مزيان، وغادي نسقي كذلك تاع الجهه الاخرى حتى هي. انا كما شفتوا من بعد ما ذوبت الشوكولات، المهم انايا بالنسبه للشوكولات كما شفتوا ما خليتوش تذاب كله، كنخليه شويه هكاك مقاد باش ملي كنحركو بدا كيذوب بالسخونيه ديالو. مبقيتش عرفتوا الشوكولات الابيض كيذوب كيذوب عفوا الا كثرتي عليه السخونيه كيتحرق. صافي هنايا غادي ندهن داك النص ديال الكيكه. صافي هنايا البنات من بعد ما دهنت الكيكه ديالتي من الوسط وكما شفتوا دهنتها حتى من الفوق داك الشكلاط الكحل اللي ذوبته مع دانيت. المهم انا زوقتها بداك الخطوط ديال داك الكراميل اللي كان عندي، الشكلاط البيض عفوا اللي ذوبته وزدت عليه الكراميل. صافي التزيين كما كنقول لكم كيبقى على حساب المتوفر عندكم. هنا غادي نقطع لكم طريف باش تشوفوها كي جات من الداخل. صراحه جات لذيذه، كنتمنى انكم تجربوها. كنتمنى البنات يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر كيفاش جاتكم. صراحه جات بنينه وجات زوينه، كما قلت لكم اللي كيعجبو الشكلاط غادي تعجبو هاد الكيكه هادي. كما شفتوا جات بحال ما هكا. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم البنات، كنتمنى انه يعجبكم كما قلت لكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ما تنساوش تشتركوا معايا، اللي باقي ما مشتركش معايا في القناه يشترك. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلامه.